تبادل التقنية. Échange Tech. Échange Tech. Échange Tech. تبادل التقنية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مجموعة تبادل تقنية، مرحبا بكم في هذا الدرس الرابع حول ويندوز ميل على الويندوز 10. في هذا الدرس سوف نستعرض معا كيفية التعامل مع الملفات المرفقة، كيفية إرسال واستقبال ملفات مرفقة باستخدام الويندوز ميل. إذن على بركة الله سنتوجه إلى سطح المكتب باستخدام اختصار ويندوز M Bureau list Windows Mail. وسنفتح البرنامج ويندوز ميل بالضغط على مفتاح الدخول بعد تحديد الأيقونة الخاصة به. Inconnu. Boîte de réception. Windows Mail. هنا كما جرت العادة نجد أنفسنا داخل لا بوîte de réception أو صندوق الاستقبال. قبل البدء في استخدام الملفات المرفقة مع ويندوز ميل يجب مراعاة الشروط التالية. إذا كنا نستخدم حساب جوجل أو جيميل كما هو الحال الآن، يجب أن لا يتجاوز حجم الملف أو الملفات المرفقة 25 ميجا. إذا تجاوزنا هذا الحجم لن نستطيع إرسال رسالتنا الإلكترونية لسبب الحجم الكبير الذي تجاوز 25 ميجا. إذن هذا شرط أساسي يجب مراعاته قبل البدء في إدخال الملفات المرفقة. هناك طريقتان لإدخال ملف أو ملفات مرفقة داخل رسالة إلكترونية. هناك طريقة سهلة وهناك طريقة ليست بالصعبة ولكنها أطول بعض الشيء. سأريكم قبل كل شيء الطريقة السهلة. هذه الطريقة السهلة تتطلب منا أن نثبت برنامجا آخر، هو برنامج WM Install. هذا البرنامج رابط تحميله موجود في علبة الوصف، تستطيعون أن تقوموا بتحميله انطلاقا من علبة الوصف. هنا سأريكم كيف سنثبته معا، وعلى كل حال أنا موجود عندي هذا البرنامج في مي دوكيومون. قبل تثبيت البرنامج هذا يجب إغلاق ويندوز ميل. إذن استخدم الألت F4. هنا أغلقت الويندوز ميل وسأتوجه إلى سطح المكتب مرة ثانية، ولكن هذه المرة سأفتح مي دوكيومون. Bureau list MES. Mes documents éléments de liste document fenêtre. Vue d'éléments. داخل مي دوكيومون أنشأت مجلد سميته تيليشارجمون. إذن سأبحث عنه. TE accent aigu. Téléchargement ligne 30 colonne 4. أفتحه بالضغط على مفتاح الدخول. Vue d'éléments liste. Web install executable non sélectionné ligne 1 colonne 1. ها هو البرنامج الذي يجب تثبيته Espace. Sélectionné. للتمكن من استخدام الطريقة البسيطة. إذن قمت بتحديد البرنامج
والآن سأستخدم المنيو كونتكستوال بالضغط على ماجيف 10 أو أبليكاسيون. Contexte menu. إذا كانت لوحة مفاتيحنا تتوفر على مفتاح أبليكاسيون نضغط على مفتاح أبليكاسيون، وإلا نستخدم الاختصار ماجيف 10 الذي هو صالح الاستخدام في جميع اللوحات. إذا أنزل بالسهم الأسفل إلى غاية Exécuter en tant qu'administrateur Ouvrir au. Exécuter en tant qu'administrateur à. وأضغط على مفتاح الدخول. Vue d'éléments liste. Installation. WM installe dialogue www.Ptericom. Bienvenue dans l'assistant d'installation de WM install. Cet assistant va vous guider dans l'installation de WM install sur votre ordinateur. Il est recommandé de fermer toutes les applications actives avant de continuer. Appuyez sur suivant pour continuer ou sur annuler pour abandonner l'installation. Suivant bouton Alt plus S. إذن نحن الآن على زر suivant. نضغط على مفتاح الدخول للتنقل Installer. إلى المرحلة المقبلة. ثم الآن نستخدم تابيلاسيون Annuler bouton. إلى غاية Installer bouton. Précédent bouton Alt plus P. Installer bouton Alt plus I. وأضغط على مفتاح الدخول Terminer. Annuler bouton. Terminer bouton Alt plus T. وهنا Terminer bouton ونضغط مرة أخرى على مفتاح الدخول Téléchargement fenêtre. Vue d'éléments liste. Webminst. لإغلاق مساعد تثبيت هذا البرنامج. الآن سأغلق هذا المجلد باستخدام Alt F4 Sauvegarde. وسأريكم الآن الطريقة البسيطة في إدخال الملفات المرفقة مع ويندوز ميل. إذن أتنقل إلى سطح المكتب مرة أخرى. Bureau liste. Mes documents. أفتح mes documents. Document fenêtre. Vue d'éléments liste. Second nom sélectionné ligne 1 colonne 1. هنا جمعت الملفات التي سأرفقها مع رسالتي الإلكترونية. جمعتها في مجلد سميته les pièces à joindre. إذن أبحث عن المجلد هذا. S. Les pièces à joindre éléments de liste focalisés sélectionnés ligne 6 colonne 3. كتبت ال والأو والأس بسرعة لتحديد هذا المجلد. والآن أفتحه بالضغط على مفتاح الدخول. Les pièces à joindre. Vue d'éléments liste. Applaudissements WAV non sélectionné. لدي ملفات أوديو. Démarrage voiture WAV. مثال. Démarrage Non. menu de joie MP3. Type d'élément. Fichier MP3 taille. 4,04 mots interprète ayant participé. Hicham Shahidi durée. 0 heure. 3 minutes. 30 secondes suggestion. هنا سمعنا حجم الملف. أستخدم السهم العلوي. Démarrage voiture WAV. Démarrage voiture WAV type d'élément. WAV audiophile. VLC. Taille. 2,04 mots durée. 0 heure. 0 minute. 2,4 mégaoctets. Applaudissement WAV. Applaudissement WAV type d'élément. WAV audiophile. VLC. Taille. 0,99 mots durée. 0 heure. 0 minute. 7 secondes suggestion. هنا للتمكن من معرفة حجم الملفات قمت بتحديد إعدادات الأنفيديا، لأنني كما تعلمون أستخدم الأنفيديا. سأريكم أين يوجد هذا المربع. إذن أستخدم الإنسير N NVDA menu. ثم أستخدم حرف ال P. Paramètres. P. أضغط على Entrée. Paramètres de NVD.
وهنا في قائمة الإعدادات ننزل بالسهم السفلي إلى غاية سماع présentation des objets. Parole. Braille. Vision. Clavier. Souris. Curseur de composition. Présentation des objets. Présentation des objets. كنا قادرين أيضا أن نضغط على حرف ال P. هنا أستخدم tabulation. Présentation des objets. Page de propriété. Annoncer les suggestions. Cases à cocher. Cocher Alt plus S. هذا هو المربع الذي يجب تحديده بمفتاح المسافة للتمكن من سماع أحجام الملفات عند التنقل داخل الإكسبلوراتور، يعني داخل متصفح الملفات. نستطيع أن نعرف مباشرة حجم الملف الذي حددناه. إذن أستخدم الإيشاب. Les pièces à joindre fenêtre. Vue d'éléments liste. Applaudissement WAV. هناك أيضا طريقة أخرى تمكننا من معرفة حجم الملف، هي استخدام les propriétés. إذن Alt Entrée. Propriété de applaudissement WAV dialogue. Général page de propriété type du fichier. WAV audiophile. VLC. WAV. S'ouvre avec. VLC Media Player emplacement. C. User Subdel document les pièces à joindre taille. 0,99 mots. 1 038 450 octets. Sur disque. 0,99 mots. 1 040 384 octets. Créé le mercredi 28 juillet. كما سمعتم هنا أيضا نستطيع بالذهاب إلى les propriétés، نستطيع معرفة حجم ملفاتنا. إذن استخدم إيشاب. Les pièces à joindre fenêtre. Vue d'éléments liste. Applaudissement WAV. إذن مثلا نستطيع أن نحدد هذه الملفات الثلاثة لأن حجمها جمع أحجامها لا يتجاوز 25 ميجا. إذا أردنا نستطيع أيضا أن نجمع جميع الملفات المرفقة إذا كنا نريد إرسال مجموعة من الملفات المرفقة مرة واحدة. بعد جمعها في مجلد ما نقف على اسم المجلد ونستخدم الألت انتري لمعرفة الحجم الإجمالي للمجلد. وإذا رأينا أن الحجم الإجمالي لا يتجاوز 25 ميجا لا بأس، نستطيع أن نفتحه وأن نحدد جميع الملفات الموجودة فيه باستخدام الاختصار كنترول A. إذن هذا ما سأفعله الآن على ملفاتي. Sélectionnez tout. وبعد ذلك أستخدم المنيو كونتكستوال. إذن application أو ماجيف 10. Contexte menu. هنا أستطيع أن أصعد بالسهم العلوي إلى غاية envoyer vers sous menu أو استخدام حرف ال Y. أنا سأستخدم ال Y. Bureau. Créer un raccourci. B. هنا لدينا bureau créer un raccourci. أنا أنصحكم على كل حال باستخدام حرف ال D. إذن استخدم حرف ال D إلى غاية سماع destinataire. D. Document D. D. Dropbox D. D. Destinataire de télécopie D. لا. D. Destinataire de télécopie D. أنا لدي مرتين destinataire de télécopie. أعيد للمرة الثالثة حرف D. D. Destinataire D. destinataire D يعني destinataire الذي نسمع فيه destinataire فقط، هذا هو الاختيار الذي يجب تحديده. وهنا نضغط على Entrée. Les pièces à joindre fenêtre. Vue d'éléments liste.
Applaudis. بعد الضغط على مفتاح الدخول نستخدم الألت تاب مرة أو مرتين دون إطلاق مفتاح الألت. Envoi d'un message, applaudissement WAV, démarrage voiture WAV, minute de joie MP3, signal message envoyé MP3 ligne 1 colonne 3. هنا كما سمعتم سمعنا envoi d'un message. envoi d'un message هذا هو الويندوز ميل. استخدم الانسير تاب لمعرفة الحقل الحالي. A. Édition focalisée multiligne vide. إذا هنا يقول لي édition multiligne. هو حقل الديستيناتير أو حقل المستلم الذي تحدثنا عنه في الدرس السابق. هنا سأكتب عنواني الإلكتروني. Abdelkrim Ben Saïd Abdelkrim Banser@gmail.com sélectionné. الحقلان المقبلان تم شرحهما أيضا في الدرس السابق. CCI, édition multi. وهنا أواصل طابيلاسيون. Objet, édition envoi d'un message, applaudissement WAV, démarrage voiture WAV, minute de joie M. لاحظوا معي أن الموضوع تمت كتابته بشكل تلقائي، يعني الويندوز ميل قام بكتابة مضمون حقل الموضوع. أواصل بالطابيلاسيون. Pièce jointe liste. Signal message envoyé MP3, 15,6. بعد حقل الموضوع لدينا حقل لبيس جوان. هنا لدينا جميع الملفات المرفقة. أواصل بالطابيلاسيون. Document éditable vide. Document éditable vide. إذا أردنا سماع ما يوجد في مضمون الرسالة نستخدم الانسير فلاش بار. انسير والسهم السفلي. Votre message est prêt à être envoyé avec les fichiers ou liens joints suivants. Applaudissement WAV, démarrage voiture WAV, minute de joie MP3, signal message envoyé MP3. Remarque, pour se protéger des virus informatiques, les programmes de messagerie électronique peuvent interdire la réception de certains types de fichiers en pièces jointes. Vérifiez les paramètres de sécurité de votre messagerie électronique pour savoir comment sont gérées les pièces jointes. هنا كما سمعتم مضمون الرسالة مكتوب أيضا، يعني كل شيء مكتوب. لهذا قلت لكم بأن الطريقة هذه هي الطريقة البسيطة السهلة. ما بقي لنا إلا استخدام الاختصار كنترول انتري لإرسال ملفاتنا المرفقة. Conflit dans le jeu de caractères du message dialogue. Ce message comporte du texte ne relevant pas du jeu de caractères par défaut. Pour envoyer ce message, vous avez le choix entre les options suivantes. Le message sera envoyé en tant que message Unicode. Les informations sur le jeu de caractères seront conservées. Toutefois, le destinataire ne pourra pas afficher correctement le message si son programme de messagerie ne prend pas en charge les caractères Unicode. إذا فتح لكم هذا التحديث، هذا l'Avertissement، أنا أنصحكم باستخدام طابيلاسيون إلى غاية envoyer comme message standard. Envoyer en standard, bouton Alt+E. envoyer en standard. هنا نضغط على مفتاح الدخول أو مفتاح المسافة. Espace. Les pièces adjointes. Windows Mail dialogue envoi du courrier avec Abdelkrim Ben Saïd. Les pièces à joindre fenêtre. إذن رسالتنا الإلكترونية ذهبت، وذهبت معها كل الملفات المرفقة التي حددناها. هنا أستطيع الآن أن أفتح ويندوز ميل. إذن أنتقل إلى سطح المكتب. Bureau liste. ID. Windows Mail élément. وأضغط على مفتاح الدخول. Un code boîte de réception. Windows Mail. Outlook Express message list nom de Abdelkrim Ben Saïd.
objet, envoi d'un message, applaudissement WAV, démarrage voiture WAV, minute de joie MP3, signal message envoyé MP3, reçu, 28 juillet 2021 19. هنا كما رأيتم الرسالة وصلت ووصلت معها جميع الملفات المرفقة. الآن آن الأوان لاستخدام الطريقة الثانية، يعني الطريقة التي قلت لكم عنها أنها الطريقة الطويلة، ليست الطريقة الصعبة ولكنها أطول بعض الشيء من الطريقة الأولى التي استخدمناها الآن. إذن هذه الطريقة الثانية تتطلب منا استخدام القوائم لمنيو، وقبل استخدامها علينا أن نحضر رسالة جديدة باستخدام الاختصار CTRL N. Nouveau message A, édition multiligne vide. وبعد ذلك نكتب عنوان المستلم A, B, Delkrim Ben Saïd Abdelkrim. كما جرت العادة كتبنا عنواننا الشخصي، ولكن في هذه الحالة الثانية يجب علينا أن نكتب مضمون حقل الموضوع وكذلك مضمون الرسالة، لأنهما ليسا مكتوبين تلقائيا. إذن استخدم تابيلاسيون CCI objet, édition vide. هنا سنكتب بيس جوان في الموضوع P, I, E, C, E, espace J, O, I, N, T, E. Pièce jointe. استخدم تابيلاسيون Document éditable. وهنا سأكتب مضمون الرسالة بونجور B, O, N, J, O, U, R, virgule, espace. ce message C, E, S, E, L, S, A, G, E, espace. comporte C, O, M, P, O, R, T, E, espace. une ou plusieurs pièces jointes. U, N, E, S, O, U, S, P, L, U, S, I, E, U, R, S, espace, P, I, E, C, E, L, espace, J, O, I, N, T, E. Point. يعني في مضمون الرسالة كتبت أن هذه الرسالة الإلكترونية تتضمن واحدة أو عدة ملفات مرفقة. الآن سنقوم بإدخال الملفات المرفقة. هنا نستخدم القوائم كما قلت سابقا، استخدم مفتاح الألت الموجود على يسار مفتاح المسافة، Fichier sous menu Alt plus F. ثم اتجه بالسهم الأيمن إلى قائمة Insertion. Édition affiche insertion sous menu Alt plus I. Insertion sous menu Alt plus I. انزل بالسهم الأسفل. Contexte menu. Pièce jointe P. Pièce jointe P. إذن Alt I pièce jointe P. يعني إذا أردنا أن نستخدم الاختصار نستطيع استخدام Alt I متبوع بحرف ال P، وسيمكننا ذلك من فتح مساعد إدخال الملفات المرفقة الذي سنفتحه الآن بالضغط على مفتاح الدخول. Ouvrir dialogue nom du fichier. Nom du fichier. Liste déroulante réduit. Édition Alt plus N vide. هنا أنا ملفاتي المرفقة موجودة في مي دوكيومون وفي مجلد سميته لي بيس أجواندر. للتنقل إلى مي دوكيومون أستطيع استخدام الطريقة التالية. إذن الماستاب 3 مرات. Vue d'éléments lit. Second nom select arborescence. Document réduit. هنا نسمع arborescence document réduit. في هذه الاربوريسانس أستطيع أن أتنقل
السهام العمودية. Bureau réduit. Bureau. Document réduit. Bureau ce PC développé. PC. OneDrive réduit. كما رأيتم لدي عدة Dropbox réduit. اختيارات. Vox. إذا أنا سأختار دوكيومون. Dropbox OneDrive ce PC Bureau réduit. Document réduit. و لتحديد هذا الاختيار أستخدم أنتري أو مفتاح المسافة. إذا هنا سأستخدم مفتاح الدخول. هنا حددت مي دوكيومون وبعد ذلك استخدم طابيلاسيون مرة واحدة. Vue d'éléments liste. Second nom sélectionné. كما رأيتم هنا وجدنا أنفسنا داخل مجلد مي دوكيومون. كنا نستطيع أيضا أن نتحصل على نفس النتيجة باستخدام الماسطاب مرتين. يعني بعد فتح مساعد إدخال الملفات المرفقة نستخدم الماسطاب مرتين فقط، ثم نستخدم مفتاح الرجوع retour arrière عدة مرات إلى غاية الوصول إلى سطح المكتب. ومن ثم إذا كانت لدينا أيقونة لمي دوكيومون على سطح المكتب نكتب الام والأو لتحديدها ونفتحها بالضغط على مفتاح الدخول. وكنا نتحصل على نفس النتيجة. كنا نفتح أيضا مجلد مي دوكيومون. إذن هنا نحن داخل مجلد مي دوكيومون. سأقوم بتحديد ملف S. Les pièces à joindre. les pièces à joindre. أفتحه الآن. إذن كتبت ال والأو والأس بسرعة لتحديد هذا المجلد. أفتحه بالضغط على مفتاح الدخول. Vue d'éléments liste. Applaudissements WAV non sélectionné. وهنا أستطيع أيضا أن أحدد ملفا واحدا. كل هذا يرجع إلى السياق الحالي. إذا كنت أريد أن أرفق ملفا واحدا أو عدة ملفات أنا سأحدد الملفات الثلاثة كما فعلنا سابقا. Sélectionnez tout. وبعد ذلك أضغط على مفتاح الدخول. Pièces jointes. Document éditable. Bonjour. Ce message comporte une ou plusieurs pièces jointes. وهنا إذا رجعت الآن بالماسطاب لأننا كنا في حقل مضمون الرسالة. إذا عدنا بالماسطاب Pièces jointes liste. Applaudissements WAV 0, ها هما الملفات الثلاثة التي أدمجناها في رسالتنا. نستطيع الآن أن نقوم بالإرسال باستخدام الاختصار كنترول انتري. boîte de réception, Windows Mail. والآن سأستخدم ال F5. Windows Mail dialogue connexion à Abdelkrim Ben Saïd en boîte de وها هنا سمعنا البيب. إذن الرسالة وصلت. استخدم مفتاح الأوريجين. nom de Abdelkrim Ben Saïd, objet, pièce jointe, reçu, 28 juillet 2021 19h. لتحديد آخر رسالة وصلت. وهنا أضغط على مفتاح الدخول. Pièce jointe. Bonjour, ce message comporte une ou plusieurs pièces jointes. كما رأيتم. Bonjour, ce message. الآن سنرى معا كيف سنتمكن من الاحتفاظ بالملفات المرفقة التي وصلتنا. إذا كنا نريد أن نحتفظ بها داخل الديسك دور. هنا أنا أستخدم NVIDIA للاطلاع على الملفات المرفقة. أستخدم الماسطاب.
Pièce jointe liste. Signal message envoyé MP3 21,3 co. إذا كنا نستخدم قارئ شاشة JAWS للتنقل إلى قائمة الملفات المرفقة نستخدم الاختصار Insert A. هنا لدي 3 ملفات. للتنقل بين الملفات المرفقة أستطيع أن أستخدم السهام الأفقية. إذن أذهب بالسهم الأيمن. Minute de joie MP3 4,15 mots. Minute de joie. Démarrage voiture WAV 2,10 mots. Applaudissement WAV 1,01 mots. إذا كنا نريد أن نفتح إحدى هذه الملفات مباشرة من الرسالة التي وصلتنا نستطيع أن نحدد الملف بالسهام الأفقية. Démarrage voiture WAV 2,10 mots. مثلا هنا عدت بالسهم الأيسر لتحديد démarrage voiture. أقوم بالضغط على مفتاح الدخول الآن. Pièce jointe au courrier dialogue. Voulez-vous ouvrir ce fichier? Non. Démarrage voiture WAV type WAV audiophile VLC. Quels sont les risques? Annuler bouton. هنا يطلب منا تأكيد العملية. هنا أستخدم tabulation. Toujours demander avant d'ouvrir ce type de fichier. Case à cocher. Cocher Alt plus T. هنا نستطيع أن نعطل عرض هذا التأكيد بإزالة التحديد على هذا المربع. إذن هذا ما سأفعله الآن. Espace. Non coché. وأواصل بالtabulation. Quels sont les risques liens? أواصل مرة أخرى. Ouvrir bouton Alt plus V. وأضغط على Entrée. Pièce jointe. Pièce jointe liste. Démarrage voiture WAV. VLC. Démarrage voiture. هنا كما سمعتم تم فتح الملف المرفق وسمعنا سيارة مقلعة. إذن أغلق الآن الملف المرفق. Pièce jointe. هذا في حالة ما إذا كنا نريد فقط الاطلاع على مضمون الملفات المرفقة. الآن سنرى معا في حالة ما إذا كنا نريد الاحتفاظ بجميع الملفات هذه كيف سنفعل. للاحتفاظ بالملفات المرفقة الطريقة بسيطة جدا. نستطيع بعد الوقوف على قائمة الملفات المرفقة باستخدام الماسطاب مع انفيديا أو الانسير A إذا كنا نستخدم جوز. بعد الوقوف على قائمة الملفات المرفقة نستطيع أن نستخدم القائمة السياقية والمنيو كونتكستوال باستخدام اختصار ماجيف 10 أو مفتاح الابليكاسيون إذا كان متوفرا. ثم ننزل إلى Enregistrer tout ونضغط على Entrée. وهناك طريقة أخرى هي استخدام قائمة المنيو فيشي. إذن هنا أنا سأستخدم قائمة المنيو فيشي باستخدام مفتاح الألت الموجود على يسار مفتاح المسافة. Fichier sous menu Alt plus F. وأنزل بالسهم الأسفل إلى غاية سماع Enregistrer les pièces jointes. Nouveau sous enregistrer les pièces jointes J. وأضغط على مفتاح الدخول. Enregistrer les pièces jointes dialogue. Pièces jointes à enregistrer. Liste Alt plus C. الملفات جميعها محددة وأستطيع أن أؤكد تحديدها باستخدام الاختصار ماسطاب
Sélectionnez tout bouton Alt plus S. Sélectionnez tout bouton Alt plus S. أضغط على مفتاح المسافة. Espace. Enfoncé. والآن أستخدم tabulation. Enregistrer vers édition Alt plus V. Sélectionnez C. User Subdel document les pièces à joindre. هنا يقترح علي مجلد les pièces à joindre الذي استخلصت منه الملفات التي بعثتها. أنا سأختار مجلدا آخر. أستخدم tabulation. Parcourir. Bouton Alt plus B. Parcourir. Espace. Rechercher un dossier dialogue sélection. Parcourir bouton Alt plus P. والآن يطلب مني أن أبحث عن مجلد آخر. إذن أستخدم tabulation. Annuler bouton. Sélectionnez un dossier dans lequel enregistrer les pièces jointes. Arborescence. Les pièces à joindre. هنا يقترح علي مجلد les pièces à joindre. أنا سأختار مثال عندي واحد المجلد اسمه téléchargement. TE accent aigu. Téléchargement élément d'arborescence focalisé sélectionné réduit. كما رأيتم هنا كتبت التي متبوع بالأو accent aigu. أستطيع أن أحدد الآن المجلد هذا ولكن لا حرج في أن نطلع معا على هذا المساعد يعني مساعد الاحتفاظ بالملفات المرفقة. هنا سمعنا arborescence سنعود بالسهم الأيسر. Ce PC développé. كما رأيتم ce PC développé réduit. نستطيع بالسهم الأيسر أن نغلق المجلدات وبالسهم بالسهام العمودية نستطيع أن نتنقل بين المجلدات. Bibliothèque réduit. Bibliothèque. Toshiba USB HDD F réduit. Réseau réduit. Acte. هنا Réseau réduit. أنا سأختار مثال bibliothèque réduit. Toshiba bibliothèque réduit. وأفتح بالسهم الأيمن. Développer cet élément. هنا أنزل بالسهم الأسفل. Caméra roll réduit. Document réduit. وهنا لدي دوكيومون أفتحه بالسهم الأيمن. Développer un élément. وهنا document réduit. لدي دوكيومون آخر أفتحه بالسهم الأيمن. Développer 153 éléments. هنا نستخدم حرف التي إلى غاية سماع téléchargement. T. Tape un radio T. Téléchargement. Date de création. 10. هنا أستطيع الآن أن أضغط على مفتاح الدخول لتحديد هذا المجلد. Enregistrer les pièces jointes dialogue. Parcourir. Bouton Alt plus B. إذا أردنا سماع العنوان الكامل يعني المجلد الذي سيحتفظ فيه بملفاتنا المرفقة نستخدم الماسطاب. Enregistrer vers édition Alt plus V. Sélectionner C. User Subdel document téléchargement. كما سمعتم سي user update document téléchargement يعني هذا هو مجلد téléchargement الموجود داخل مجلد دوكيومون الذي قمنا بفتحه قبل قليل. الآن ما بقي لنا إلا استخدام tabulation إلى غاية bouton enregistré. Parcourir. Enregistrer bouton Alt plus E. ونضغط على مفتاح الدخول. ملاحظة مهمة وجب التذكير بها هنا هي الملاحظة التالية. ويندوز ميل يحتفظ في ذاكرته بالمجلد الأخير الذي تم الاحتفاظ فيه بآخر الملفات المرفقة. يعني اليوم رانا احتفظنا
بالملفات المرفقة في مجلد التيليشارجمون الموجود في مجلد دوكيومون. في المرة الأخرى إذا كنا نرغب في الاحتفاظ داخل هذا المجلد أيضا، لا داعي لأن نضغط على البوتون باركورير، يعني عند فتح مساعد الاحتفاظ لا داعي لفتح البوتون باركورير، لأن آخر عنوان محتفظ به. نستخدم طابيلاسيون إلى بوتون روجيستري ونضغط على انتري. نضغط على البوتون باركورير فقط في حالة ما إذا كنا نرغب تغيير المكان، تغيير المجلد الذي سيستقبل الملفات المرفقة التي نريد الاحتفاظ بها. أرجو أن يكون هذا الدرس مفيدا ومفهوما. شكرا لكم على حسن الانتباه وإلى اللقاء. تبادل التقنيات. Échange Tech, Échange Tech, Échange Tech. تبادل التقنيات.